دونك في البارتي الاولى شفنا كيفاش كرينا لا طابل. دابا غنشوفو كيفاش نديرو لي غولاسيون. نديرو لي غولاسيون ما بين لي طابل عاد نديرو رومبليساج. واخا دونك نجيو لا طابل ديالي باش نشوفو لي غولاسيون. دونك نفس القضيه في الدوكيمون ديالي تنهبط تنطيح في لا باز دوني. ها لي غولاسيون لي مطلوبين. دونك انا ديجا درت لي غولاسيون. دونك كنجي لهنا باش ندخلو لي غولاسيون تنديرو اوتي دو باز دوني تلقى غولاسيون ياك. انا باش نعاود نسوبريمي هادو كاملين. اسكي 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 ماسكي ماسكي. دونك نورمالمون افيشي لا طابل افيشي لا طابل. دونك نورمالمون اون فوا تتبركو على اوتي دو باز دوني غولاسيون تتخرج لكم هادي. دونك هادو هما لي طابل اللي بغينا نخدمو تنسيليكسيونيهم كاملين وتندير اجوتي. واخا غيطلعوا لكم بلا غولاسيون بلا لي غولاسيون. دابا انا نسوبريمي لي غولاسيون باش نوريكم كيفاش غيطلعوا لكم نيشان. اوكي اوكي حيت دابا راه كرييتهم راه كنت كرييتو معكم ايتاب بار ايتاب ولكن ملي جيت نفيريفي الفيديو لقيتو بلا صوت. دونك اضطريت نعاود معكم نعاود عاوتاني فيديو جديد. دونك داكشي تلقاو هادو ديجا كريي. واخا دونك نورمالمون هكا غادي يطلع اون فوا تنسيليكسيون كاملين تندير اجوتي تيطلعوا ليا هكا. دونك دابا خصني ندير لي غولاسيون بيناتهم. دونك شتي نلاحظ بان لا طابل اللي عليها كلشي داير الفيلم داير كامل علاش على اللوكاسيون. بان واحد السيد بغا يكري واحد لابارتومون من عند واحد السيد وواحد لاجون هو اللي غيجيبو. لاجون هو السمسار. دونك لوكاسيون هي اللي داير عليها الفيلم كامل يعني هي اللي تكون الوسط. دونك شنو تلقى بان هاد اللوكاسيون غيكري واحد اللوكاتير يعني هاد العمليه غيدير واحد اللوكاتير. دونك عندنا هاد اللوكاتير هذا نيميرو اللوك اللي في لوكاتير. هنا كلي اترونجير في لاطاب لوكاسيون راه كلي اترونجير. هاد نيميرو دو لوك منين جاي من لاطاب لوكاتير بمعنى خاصني نجر من لاطاب لوكاتير نجرو ونحطو فوق نيميرو دو لوك اللي في لاطاب لوكاسيون ونبرك على ابليكي لي زانتيغريتي ريفيرونسيال اللي هي قلنا باش نقول ليه بان ما يمكنش ندير شي كود ولا شي نيميرو دو لوكاسيون في لاطاب شي نيميرو دو لوكاتير في لاطاب لوكاسيون بلا ما يكون عندي في لوكاتير. واخا دونك نفس القضيه اللي درتها عندي نيميرو د لابارتمون عاوتاني خاصو يكون من لابارتمون. دونك نجيب نيميرو د لابارتمون من هنا ونحطو هنا. نفس القضيه ابليكي لي زانتيغريتي. عاوتاني عندنا لاجون نجيبو لهنا. عندنا نيميرو د لاجون غيجي عند ان اجون عاوتاني ونبرك وندير ليه كري. واخا بقات لنا دابا هاد البروبريتير هاد صاحب ولا مول شي. مول شنو؟ مول لابارتمون بمعنى البروبريتير عنده علاقه مع لابارتمون. هاد نيميرو البروبريتير يجي نيميرو البروبريتير اللي هنا ابليكي وكري. دونك هكا انا كرييت لي غولاسيون. ديجا راه عندكم في هاد الدوكيمون هذا هنا اللي عطيتكم ها هو راه ديجا الشيما غتلقاو اون بليس راه غتلقاو هنا تيقولوا لكم ها هما شنو غنديرو. تقول لهم créer la liaison entre la table propriétaire et la table appartement بمعنى نكريو لا غولاسيون ما بين لا table propriétaire فين هي propriétaire و appartement. حيت قلنا البروبريتير ممكن يكون تيمتلك ان بليزيور ابارتمون ولكن هاد لابارتمون تيمتلكها واحد بروبريتير واحد. بمعنى النيميرو البروبريتير غيجي عند نيميرو البروبريتير اللي كاين عندي في ابارتمون. واخا دونك الديتاي ها هما كل سطر. خلاص انا شرحنا درناه بالزربه. عندكم هذا راه خلاص الفيش كما كنت واصلت لكم. حنا خدامين على باز دوني سميتها فالمي وانتم تتخدموا على باز دوني اخرى. واخا دونك نجيو هنا لباز دوني صافي انا كرييت لي غولاسيون. دونك نسد غيقول لي واش بغيتي تونجيستري نقول ليه وي. دونك اون فوا تنكري لي غولاسيون ليطاب الثانيه تجيني الغومبليساج يعني نعمرو بلي دوني. ها هي سيزير لي دوني. دونك كنجي نعمر ليطاب ديالي بلي دوني. لي دوني ندخلهم من راسي. دونك هنا في التعمار ديال لي دوني راه ماشي غير لا طاب اللي رشقات ليا نعمرها. واخا نرجع لي غولاسيون باش نحطهم قدامي هاد الشيما. ماشي اي طابله بغيت نعمر غنعمر لا راه تنختار لي طاب اللي ما فيهمش كلي اترونجير. بمعنى ما يمكنش نبدا بلا طابل مثلا لوكاسيون حيت لا بغيت نعمر لا طابل لوكاسيون خصني نعطي النيميرو د اللوكاتير وانا باقي عندي لوكاتير خاويه. دونك منين نجيب النيميرو د اللوكاتير؟ اولا بغيت نكري النيميرو د لابارتمون انا باقي ما عندي حتى شي ابارتمون يعني لا طابل ابارتمون باقي خاويه منين نجيب النيميرو دابارتمون. واخا دونك هذيك هي لانتيغريتي ريفيرونسيال اللي كوشينا قبيله. بمعنى ما يمكنش ندخل شي نيميرو هنا بلا ما يكون عندي في لاطابل الاخرى.
دونك استحاله نبدا لي طاب اللي فيهم كليترونجير، تنبدا بلي طاب اللي ما فيهمش كليترونجير. مثلا غنبداو بلوكاتير ونبداو نديرو البروبريتير ونديرو اجون، عاد نزيو الابارتمون، عاد ندوزو لوكاسيون. واخا دونك نبداو بلوكاتير ولا بروبريتير، فحال نبداو بروبريتير لوكاتير اجون عاد ابارتمون عاد لوكاسيون. بروبريتير هادو هما اللي دخلت انا، دخلت نيميرو بروبريتير، عطيتو كيو اس اس، هادو هما لي دوني عمرت من راسي وصافي. دونك البروبريتير نفس القضيه، الاجون نفس القضيه، دخلتو من راسي، عطيتو داكشي الله وصافي. شنو اخر عندنا؟ اجون لوكاتير ها هو نفس القضيه. لاحظوا معايا بان ديما نعطيهم غير واحد جوج واحد جوج واحد جوج باش نبقى عاقل عليهم، لان غنحتاج ديك لي كود. دابا غنجيو لابارتمون. هنا ملي نجي ندخل نيميرو د لابارتمون خصني نعطيه مولاها، يعني هاد نيميرو د بروبريتير ضروري خاصو يكون عندي هنا. دونك ملي نجي لابارتمون خاص هاد نيميرو البروبريتير اللي غنعطيه هنا خاص ضروري يكون عندي ديجا في لاطابل بروبريتير. ما يمكنش نجي لهنا مثلا ونعطيه، مثلا نجي لهنا ونعطيه بروبريتير رقم 4، شوش غيعطيني؟ انا نجي بحال نحاول نهبط، ها هو تيعطيني ايرور و ne peut pas ajouter ou modifier un enregistrement car l'enregistrement associé avec dans la table propriétaire. فهمتي؟ دونك تيقول لك بان هاد، تيقول لك بان هاد لابارتمون راه عندها علاقه مع بروبريتير. انا جيت تيقول لك بان راه هنا ما يمكنش تاجوتي هاد اللين هذا، لان كاين هاد اللين عنده علاقه مع طابل بروبريتير. بمعنى المشكل فين كاين في هاد لو شون هذا اللي هو 4 ما عنديش في طابل بروبريتير. دونك ملي تنجي ناجوتي تيقول لي ما يمكنش ناجوتي لك انا شي ابارتمون ولا شي بروبريتير هو ما عندكش. واخا دونك على داكشي غنرجعو اللي عندي. انا درت هنا في هذا الكال اللي واخد بحال السيد البروبريتير اللي عنده الكود واحد، عنده جوج لي زابارتمون. بحال انا مثلا رضا الكود ديالي هو واحد، عندي لابارتمون اللي رقم ديالو واحد، وعندي لابارتمون اللي رقم ديالها 3. دونك شتو ويونو ديال البارك، من قلنا ليه ويونو ها هي كي تتعطي، يا اما بغيتي وي تتكوشيها، ما بغيتيها نو راه تتخليها متكوشي. واخا دونك هذا هو التعمار. نفس القضيه اللوكاسيون. اللوكاسيون ما يمكنش نعطيه هنا النيميرو د لوكاتير شي نيميرو من عندي، لا خاصو ضروري يكون واحد من هادو اللي هنا. النيميرو لي زابارتمون خاص اوبليجي يكون واحد من هاد لي نيميرو لي زابارتمون، والنيميرو ديال لاجون خاص ضروري يكون واحد من هاد لي نيميرو لاجون. ولا دات هنا تنعطي لا دات اللي رقات ليا. دونك هادشي اللي غتلقاوني درت هنا. ها هو ضروري لابارتمون ضروري هادو، واللي دات عطيتهم من عند راسي. واخا صافي. دونك هذا هو اللي ما يخص التعمار. دونك دابا اللي بقى لنا في الفيديو الثالث، البارتي الثالثه، انا تنحاول ما امكن نديرهم صغار باش هكا الفيديوهات صغار، باش هكا تشوفوا بارتي بارتي وتتبعوني من جهه، ومن جهه اخرى باش انا ما يكونش لاطاي ديالو كبير، حيت هذاك اللي درت قبيله فيه نص ساعه وصدق ما فيهش الصوت، وفي لاطاي ديالو 4 جيجا، دونك بزاف. دونك البارتي الثالثه غنشوفوا كيفاش نخدموا بلي روكيت. يلا.